Hey man, what do you think of the boss? Yeah, the boss. You know? Speak up, man. Don't be afraid. You know what I mean. There's nobody here. You know we're doing all the dirty jobs ourselves, and he's there not doing a thing, man. You know it. You know what I say? I say we whack the boss out. Me and him. We whack him out. Well, you can be the boss. I can be the boss. And you fucking be the... مرحبا يا أصدقاء. أفلام العصابات المابس جانرا يمكن ماتت آخر 20 سنة، لكن عبر التاريخ خرجت لنا تحف سينمائية. صنفنا أفلامنا اليوم بناء على جوائزها وشهرتها، واخترنا الأفلام اللي أبطالها هم العصابة، وركزنا على قصص الصعود والسقوط اللي استعرضت جزء كبير من حياتهم. وعشان نحصر البحث استثنينا الأفلام اللي تتمحور قصصها حول جريمة أو عملية واحدة، يعني أفلام جاي ريتشي لوك ستوك وسناتش، وأفلام تارنتينو ريزرفوار دوغز وبلب فيكشن ما هي معانا. واستثنينا أيضا الأفلام اللي أبطالها هم الشرطة أو المحققين، يعني أفلام رهيبة زي The Untouchables أو Public Enemies أو حتى American Gangster ما هي معانا. وقسمنا الفيديو القوائم، أولها حأعطيك أفلام كلاسيكية من الخمسينات وما قبل، وبعدها حأعطيك أفلام عالمية غير ناطقة باللغة الإنجليزية، ومنها إلى قائمتنا الشرفية، وبعدها أفضل 10 أفلام عصابات على مر التاريخ. نعم، أنا ما قعدت أشوف 50 فيلم عشان أجي أعطيك بس 10، والعشرة هذه أنا أكيد رتبتها بناء على رأيي الشخصي اللي يختلف عن رأيك، فهدي أعصابك وجيب لي ورقة وقلم وقهوة وليتس جو. يلا بينا يا صديقي نبدأ بالكلاسيكيات البيضة والسوداء اللي أسست لهذه الجانرا وألهمت كل الأفلام الموجودة في قائمتنا. ونبدأ مع The Public Enemy ووايت هيت. هذه الفيلمين هي اللي سطع فيها نجم هذه الجانرا جيمس كاغني. وبعدهم عندي ليتل سيزر، أول فيلم تقريبا حاول يحكي قصة الكابون وسكار فيس الأصلي. وأخيرا عندي الفيلم الكلاسيكي الفرنسي رفيفي. Il pose la main sur son flingue, redresse son galure et vas-y pour un petit coup de rififi. وإلى أفلام عصابات العالم، ونبدأ من الهند. وعندي نايكان اللي يحكي قصة مجرم اسمه فيلو نايكر تحول من مجرم إلى بطل قومي، وغانجز اوف واسيبور ملحمة هندية بين عصابات مسلمة مدتها 5 ساعات، قسموها على فيلمين لا تفوتك. صحيح الهنود معروفين بمبالغاتهم بس هنا أبدعوا، سردار خان. وإلى ريو دي جانيرو البرازيل، سيتي اوف جاد، سينما حقيقية بشعة وفي نفس الوقت مبهرة أوسكارية لا تفوتك. وإلى غومورا، الجريمة في نابولي إيطاليا بأبشع وأصدق صورها. ويلا بينا ننتقل على مجموعتنا الفخرية اللي ما قدرنا نضمنها في القائمة. وعندنا سكسي بيست، مجرم يعتزل الإجرام في بريطانيا ويروح يسافر إسبانيا عشان يقعد في إجازة لما يجيله مجرم ثاني لعين كلب حقير عشان يقنعه يرجع، بطولة السير بن كينغزلي. إيسترن بروميسز، بعيد عن أمريكا، أحداثه هنا تصير في لندن لعصابة روسية لعينة، بطولة الرهيب فيغو مورتنسن. كارليتوس واي، بورتوريكي يخرج من السجن على أمل أنه يعيش بعيد عن حياة العصابات والإجرام، بس كيف؟ ومخرج الفيلم براين دي بالما وبطله الباتشينو. باجزي، قصة رجل العصابات اللي بدأ لاس فيغاس وبنى أول فندق فيها وتوغل مع السياسيين والممثلين والمشاهير، بطولة القدير وارن بيتي. كينج اوف نيويورك، أيقونة تجارة مخدرات، يخرج من السجن ويرجع ثاني مرة يسيطر على المشهد الإجرامي في نيويورك، بطولة الرهيب كريستوفر ووكن. وأخيرا ذا لونج جود فرايداي، رجل عصابات بريطاني تتفجر ممتلكاته وينقتلوا أصحابه أثناء قيامه بصفقة مع الأمريكان، بريطاني كلاسيكي ما يتفوت. وأما الآن أصدقائي إخواني عائلتي، حان وقت الجد واستعراضنا لأفضل 10 أفلام عصابات أنتجتها البشرية. Let's go. Tommy, you can't do this. You don't bump guys. It's not right, Tom. I can't do it. Two of us have faced worse odds. Never without reason.
في المركز العاشر معانا قصة مستشار لرجل عصابة فترة منع الكحول في عشرينات الولايات، يعلق بين عصابتين ويدخل في علاقة وفوضى وجرايم لا نهاية لها. إخراج الكوين براذرز، بطولة جابرييل بيرن وجون تورتورو. وعلى الرغم أنه ميلرز كروسنج فيه له مشاهد أيقونية إلى أنه فشل على شبابيك التذاكر أول ما نزل، إلى أنه أصبح فيما بعد كلت كلاسيك يستاهل وقتك. When I introduce you, I'm gonna say, this is a friend of mine. That means you're a connected guy. Now, if I said instead, this is a friend of ours, that would mean you were a made guy. Capisci? Nobody can touch you because I represent you. Keep your nose clean, follow the rules, be a good earner, and maybe one day when they open the books, you become a wise guy. عميل FBI متخفي يلعب دوره جوني ديب، يصاحب رجل عصابات عتيق يلعب دوره الباتشينو في الفيلم المبني على قصة حقيقية والذي أخرجه البريطاني مايك نيويل بعنوان دوني براسكو. قصة جدا مسلية ومؤثرة في نفس الوقت. الفيلم هذا ما اعتمد بس على الأكشن والرصاص وشغل الجرائم، لا، القصة فعلا معبرة، والصداقة اللي تبنى بين الشخصيتين الرئيسية حتترك ابتسامة على وجهك نهاية هذا الفيلم. Sons are put on this earth to trouble their fathers. Natural law. You gotta take him now. I know who to call. There's a guy who's done some work for us in the past. To be paid to do what you love. Ain't that the dream? في ثلاثينات أمريكا يشهد ابن رجل العصابات مايكل سوليفان جريمة ما كان المفروض يشوفها، فيضطر الأب وابنه إنهم يهربوا في رحلة طويلة من العذاب والهلاك في فيلم رود تو بيرديشن. إخراج سام مينديز، بطولة توم هانكس، جود لو، وآخر دور سينمائي للأسطورة بول نيومان. الفيلم فاز بأوسكار أفضل سينماتوغرافي، وبكل صراحة ما تبغى تفوت فيلم عصابات البطل فيه توم هانكس، يعني حاجة ما تصير إلا في العمر مرة واحدة. It's the only way. Is it better to be loved or feared? I would rather be feared. Because fear lasts longer than love. Look, I'm your father. I love you. You're breaking my heart. Sonny, trust me. That man can never trust anybody. The sooner you know that, the better. برونكس تيل، أب يحاول حماية ابنه من رجل العصابات اللي عندهم في الحارة اللي يحاول يصاحبه ويتبناه في ذا برونكس نيويورك الستينات. بطولة وإخراج روبرت دينيرو. أنا كنت داخل على الفيلم هذا متوقع كذا إيش، شغل عصابات وجرايم مباشر وطخطخة، إلا إني تفاجأت والله بسينما حلوة وصورة حلوة وكتابة جيدة. لا يغركم بابي، ترى ما هو بس ممثل جيد، مخرج كمان رائع، رغم إنه ما أخرج إلا فيلمين في حياته إلا إنها كلها جيدة. الثاني حيكون ذا جود شيبرد في 2006. دائما أقول للعيال إنه سكارفيس مثال واضح لكيف ممثل يقدر يشيل فيلم رغم إنه القصة عادية. بالنسبة لي سكارفيس قصته بسيطة جدا، كوبي ساطي يشق طريقه إلى أن يصبح أكبر رجل عصابات في ميامي فلوريدا في الثمانينات. إخراج براين دي بالما، وبطولة الباتشينو اللي بسببه أصبحت شخصية توني مونتانا شخصية يقتدي فيها رجال عصابات حقيقيين ويعلق المراهقين صورها في غرف. South Central LA. Yo, Benito, let's do the local thing. It's tough to beat the streets. الفيلم الأول من كتابة وإخراج جون سينجلتون، واللي أطلق مسيرة آيس كيوب التمثيلية، واللي أعتقد أنه أحد أصدق الأفلام اللي ورتنا حياة الهود، الجانجستا لايف للسود في الولايات. بويز إن ذا هود يحكي قصة 3 شباب ومحاولاتهم أنهم يعيشوا حياة بعيدة عن العصابات في لوس أنجلس، لكن فين تروح، بثيمز عن العلاقات، الجريمة، العرق. أصبح علامة وأيقونة سينمائية تستاهل وقتها. Well, I'm Miss Bonnie Parker, and this here's Mr. Clyde Barrow. We rob banks. بعد خروج كلايد من السجن يقابل بوني، يحبها، ويكونوا الاثنين عصابة ويبدأوا يسطوا على بنوك أمريكا. أيقونة أفلام العصابات اللي خرجت بداية موجة هوليوود الجديدة اللي ما تقدر تتجاهلها. بطولة وارن بيتي جاب أوسكارين من 10 ترشيحات، ويعتبر علامة فارقة في هذا الجانرا، وألهم كل الأفلام اللي أبطالها مجرمين عشاق من بعده.
ملحمة المخرج سيرجيو ليوني، وآخر أفلامه قبل وفاته Once Upon a Time in America بمدة عرض 4 ساعات تمت قصقصته وتدليسه من قبل شركات التوزيع اللي عمرك لا تشوف النسخ حقتهم. تبغى تشوف Once Upon a Time in America شوف النسخة اللي كان ناويها المخرج اللي هي 4 ساعات. هو الصراحة كان ناوي 6 ساعات بس يعني رست على 4. قصة نودلز، رجل عصابات يرجع لمنهاتن نيويورك بعد 35 سنة من الغياب، بطولة روبرت دينيرو وجيمس وودز، صورة وسينما بديعة وسكور رائع من الراحل إنيو موريكون. في حين معظم أفلام قائمتنا احتفلت بحياة العصابات وورتنا جوانب امتلاك الأسلحة والسلطة والثراء، إلى أنه Once Upon a Time in America لسيرجيو ليوني يورينا قسوة مهانة وفراغ حياة العصابات. As far back as I can remember, I always wanted to be a gangster. Being a gangster was better than being president of the United States. I could go anywhere, I could do anything. I knew everybody and everybody knew me. طبعا انت اكيد مستغرب احنا كيف وصلنا للمركز الثاني وباقي مين ستريتس، كازينو، جانجز اوف نيويورك، ذا ديبارتد وذا ايرشمان كلهم ما ذكرناهم. أنا أقول لك صحيح كلامك واستغرابك في محله، والسبب بكل بساطة إنه كل الأفلام هذه بإخراج ملك هذه الجانرة بلا منازع مارتن سكورسيزي. فقمت أنا غشيت وأخذت أفلامه كلها وحطيت لك إياها في المرتبة الثانية. حتقول لي ليش الغش؟ حقول لك لو حرتبها في القائمة حتتحول القائمة من أفضل 10 أفلام عصابات لأفضل 10 أفلام لسكورسيزي، لأنه باختصار كلها أفلام عظيمة وفعلا حتشيل أعلى المراتب في القائمة وكلها لازم تشوفها. وإذا كنت تبغى تسمعني أتكلم عن هذه الأفلام أكثر روح شوف جمجمة مخرج لمارتن سكورسيزي اللي عملناها وحترك لك رابطها تحت في خانة الوصف. بس هنا أنا حتكلم عن أفضلهم أو ما أعتقد إنه التجسيد الحقيقي لموهبة وروعة سكورسيزي، تحفة جود فيلز، بطولة راي ليوتا، روبرت دينيرو، جو بيشي، ملحمة عصابات إيطالية أمريكية في نيويورك لن تتكرر. من مين ستريتس وحتى ذا ايرشمان، السيرة الذاتية حقت مارتن سكورسيزي بحر لا ينضب من متعة أفلام العصابات اللي لازم تشوفها. What do you want of me? Do what I beg you to do. Now you come to me and you say, Don Corleone, give me justice. You come into my house and you ask me to murder. I ask you for justice. That is not justice. قصة الدون فيتو كورليوني وعصابته وتوريث قيادتها لابنه مايكل كورليون، واللي شفناها في 3 أفلام، الاثنين الأولى منها تحف سينمائية أوسكارية لن تتكرر، أداءات أيقونية من مارلون براندو والباتشينو وروبرت دينيرو، سينما إنسانية رائعة على مستوى الفكر، على مستوى الثيمز اللي تطرحها، على مستوى الصورة والسينما والظلال، طربية على مستوى الصوت والموسيقى على جميع المستويات. ما يحتاج أتكلم أكثر، أنت أكيد شايف The Godfather يعني، ولا ما شفته؟ جيب الشاتجان يا ولد. It's not personal. It's strictly business. في النهاية يا صاحبي أنا أكيد ما قدرت أشوف كل أفلام العصابات في العالم، فإذا في أفلام رهيبة ما ذكرناها أكتب لي هي تحت في التعليقات، وشاركني فيلمك المفضل من القائمة، وقل لي كمان لو نبغى نسوي قائمة بأفضل مسلسلات العصابات إيش المسلسلات اللي تبغى تشوفها. سبسكرايب حيسهل تواصلنا، ولايك لو عجبك الفيديو، ودائما كون في المر. Who do you wanna whack us, son? Boss? Is it? I love you, boss, and there's a rat, boss. Yeah, there's a rat in our organization and you don't know about it, boss. And this fella over here knows a lot of shit and he's not telling me, boss. He's not telling me, and I've been always yours, and I love you, boss, and I respect you, I swear to God. Wanna whack the boss off, he says. Well, you can forget about it. Leave the gun. Take the kunafa. إخراج جون سينجلتون، واللي أطلق مسيرة آيس كيوب التمثيلية، هو يغني راب طبعا من قبلها. المعلومة اللي ما لها أي داعي، ما لها أي داعي.